حبل الإله، لأني أرى القلب بين العيون وتمضي بنا الدنيا نحو المنون. تمسك بقلب يفور برحمة وعقل سليم وروح جسور، فإن الجبان يموت بذل وإن الشجاع يعيش قرون، وإن البخيل يعيش بحسرة وإن الكريم يضاهي النجوم، وإن السفيه يعوم بباع يظن بأن السراب غيوم، وإن الجهول يعيش بظلم وإن العظيم سيأتي بنور. فلا الخوف يدرأ أمر الإله ولا العلم يجنى بغير العقول. تمسك صديقي بحبل الإله فإن الكريم رحيم غفور. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا رب العالمين.